هولي لإلك. ناس تستاهل اكثر مني يا بيي. هولي. من بعد ما شافوك عالم وحبوك بعثوا لك هالمليون ليرة لإلك. يمكن الناس معتزين اكثر مني والله. هولي مليون لإلك. بركي الناس معتزين اكثر مني. هولي لإلك. خذهم مني. يمكن سووا عائلة. هول بعثوا لي هون خصوصي لإلك. يمكن في ايتام ولا دنيا. بس هولي، هولي بدي اياهم، هول لإلك بعثوا لي خصوصي لإلك، اجوا باسمك. بركي في عيال او ايتام. كمان عم نساعد غير عالم، بس هولي خصوصي اجوا لاسمك. حكيم حلاق. يا والله والشباب والله. كيفك؟ كيفك؟ عجبوك الاغراض؟ المعاملة اللي عم بعملوني اياها الشباب اللي انتم مكلفينهم او مطوعين نفسهم العمل الخير، جزاكم الله كل خير وشكرا لكم. واللي انتم بتكلفوه من برا ليوصل لعندي، جزاكم الله كل خير، كل خير يا رب. حبيب قلبي. ويسعدكم.